في يوم من الأيام وصل للمسيح يسوع خبر اللي لعازر مريض. قال يسوع: المرض هذا مش باش يقتل لعازر، لكن من خلاله باش يتمجد الله وبيه يتمجد ابنه. وقرر يسوع انه يزيد نهارين قبل ما يمشي يطل عليه. بعد ما تعداو نهارين قال يسوع لتلامذته: هيا صاحبنا العازر رقد ولازم نمشيو نقيموه. التلامذة فهموا كونه العازر راقد بالنوم، لكن يسوع قال لهم بصراحة: العازر مات، وأنا فرحان على خاطر ما كنتش حذاه باش إيمانكم يقوى. كي وصل يسوع للقرية لقى العازر تدفن عنده 4 أيام، والدار تملى وتفرغ بالعباد اللي عزيو. كي سمعت مارثا اللي يسوع وصل خرجت تتعرض له وقالت له: يا سيدي، كان جيت هنا راهو خويا ما ماتش، على خاطر عندي ثقة كبيرة اللي ربي يعطيك كل ما تطلب. جاوبها يسوع: خوك باش يقوم. قالت له: نعرف اللي باش يقوم في يوم القيامة. قال لها يسوع: أنا هو القيامة والحياة، واللي يأمن بيا حتى إذا مات باش يحيا، واللي يأمن بيا ما يموتش بالكل. تصدق الكلام هذا؟ قالت له: إيه نصدق ونأمن زادة اللي أنت المسيح ابن الله اللي جاء للدنيا هذه. رجعت مارثا للدار وقالت للمريم بشوية اللي يسوع جا وعيط لها. خرجت مريم تجري، والناس اللي شافوها خموا اللي هي باش تمشي للقبر، يا أخي خلطوا عليها. ترميت مريم عند ساقين يسوع وقالت له نفس الكلام اللي قالته له مارثا أول ما شافته. كي شاف يسوع مريم تبكي والناس يبكيوا معاها حزن برشا وبكى، وسأل على البلاصة اللي تدفن فيها العازر. مشى يسوع للقبر اللي كان عبارة على مغارة قدامها حجرة كبيرة. كيف طلب منهم باش يبعدوا الحجرة قالت له مارثا: عنده 4 أيام اللي تدفن، راهو نتن. جاوبها يسوع: مش قلتلك كانت تأمن تشوف ربي شنو يعمل؟ بعد ما بعدوا الحجرة هز يسوع راسه للسماء وقال: يا بابا، نشكرك على خاطر سمعتني، وأنا نعرف اللي أنت ديما تسمعني، أما أنا نقول في الكلام هذا على خاطر الناس اللي دايرين بيا باش يأمنوا اللي أنت بعثتني. وبعد عيط يسوع بصوت عالي: العازر اخرج. يا أخي خرج الميت مكفن من راسه لساقيه. خزر يسوع للناس وقال لهم: حلوا له الكفن وخليوه يمشي. وفي النهار هذاك برشا اختاروا باش يأمنوا بيه ويحطوا ثقتهم فيه. كي سمع المسيح اللي عازر مريض علاش استنى نهارين قبل ما مشى يشوفه، قال المسيح: أنا هو القيامة والحياة، واللي يؤمن بيا حتى إذا مات باش يحيا، واللي يؤمن بيا ما يموتش بالكل. حسب الإعلان هذا، شكون الوحيد اللي عنده القدرة باش يحيي الأموات؟ المسيح أعلن أنه هو القيامة وزاد قوم لعازر من الموت. كيفاش الإعلان والمعجزة
عمقوا معرفة التلامذة والحاضرين بشخص المسيح. في الإعلان فما وعد. شنو هو الوعد هذا ولشكون؟